السلام عليكم. كي داير سيدي؟ بخير، صحة، لاباس، كلشي مزيان؟ بغيت، الحمد لله، الله يبارك فيك خويا. كنت كنسول على 50 ولكن صافي، بغيت هذه الا كانت شي وحده باقا. مرحبا باقا، مرحبا باقا ديال TNT و récepteur intégré وال parabole، وزيد عليها ال port ديال RJ 45 بانها كتسمى smart. كدير لها ال branchement ودخل لها الكود ديال الويفي ديالك وكتفرج في اليوتيوب، les applications اللي بغيتي ديرهم، télécharger هم وتفرج كوره، ماتشات، افلام اللي بغيتي. كما كنقول لكم، تبارك الله، حتى الشاشة ديالها راه رقيقه، ها هي الحافة ديالها رقيقه، شي حاجة زوينه. والصورة كما كتبان لكم، هاي شي حاجة تنقول لكم مرايه، الصورة واضحه. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داير اخويا، بخير؟ كي داير اخويا؟ بخير، كلشي مزيان، امور هانيه؟ الحمد لله. الحمد لله. انا رجل هند. مرحبا سيدي، مرحبا، على الراس والعين، مرحبا. الله يعطيك. مرحبا خويا، مرحبا، اييه، باقي الخير. بغيت شي وحده اخويا. مرحبا، على الراس والعين. صافي، ان شاء الله كاينه ديالك، تعطينا المعلومات ديالك ان شاء الله وديالك توصلك ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام، لاله سهام، ياك؟ خويا بكر، أمور مزيان؟ كي دايرة؟ بخير، امور هانيه؟ الحافظ الله يخطيك. الحمد لله، ربي يخليك، الله يبارك فيك. يخليك، تبارك الله عليك. الله يبارك فيك، شكرا، ربي يخليك. هذا الشرف التشجيعات ديالكم ان شاء الله. ودابا confirm يتي معايا، بغيتي تلفازه 43، ياك؟ oui خويا. oui، كي دايرة اختي؟ بخير، صحة، لاباس؟ لا باس، الحمد لله، الله يبارك الحمد فيك. لله. انا حداك، انا غير دابا في الزوبير. مرحبا، جي لاله، جي انت، جي دخلي معنا في ال live كاع، علاش انت كلشي الله ديالك. يبارك فيك، الله يبارك فيك. راه الزوج ديالي هو اللي دوا معاك دابا. اييه، مرحبا مرحبا، صافي ان بارك شاء الله فيك. انا قريبه لك دابا، انا حدا station Petromin. ايوا صافي، راكي قريبه، جيبي غير الدورة وانت في الحاج فاتح. صافي، الله. نقول لكم شي حاجة كريستال، شي حاجة diamant، هي هذه 43 IK بال référence الجديده، الموديل الجديد 43 SK 12، هذا هو ال référence ديال 43 التلفازه اللي معنا ايكولان.